السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي يكون مخصص لأصحاب الجذع المشترك العلمي اللي عندهم الشعبة باللغة الفرنسية. Donc on va faire un petit exercice concernant la partie de l'approximation ou la valeur approchée. Donc le chapitre de l'ordre دونك R ان شاء الله يكون عندكم مفهوم، يعني القيمه التقريبيه لواحد العدد. هذا الجزء يعني كيكون اغلبيه التلاميذ يعني كيجاوب شويه صعيب هذا الجزء من الدرس، مي يعني هو راه بسيط وكنت كديروا يعني من الابتدائي تقريبا وانتم كتشوفوا يعني القيم التقريبيه لواحد العدد. دونك عندي هنايا واحد حاولت نكتب لكم هنا حتى العلاقات او هذا لي بروبريتي اللي غادي نستعملهم في لي زيكزارسيس ديالي بالنسبه لهاد لابارتي هادي على فالور ابروشي. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو كملتوا معنا ديروا معنا اشتراك في قناتكم، القناه ديالكم ان شاء الله باك تي في ماروك. ان شاء الله تبعوا معنا الفيديو، وكنتمنى ان التلاميذ اللي شويه يعني فاهمين هاد لابارتي يبداو يخدموا ليكزارسيس، يوقفوا هنايا في بوز ويبداو يخدموا ليكزارسيس وعاد يشوفوا معايا الحل ان شاء الله. دونك لا فالور ابروشي شنو المعنى ديالها بعدا؟ لا فالور ابروشي يعني القيمه التقريبيه لواحد العدد، يعني هي كنحاول نقرب واحد العدد لواحد العددين اما باغ ديفو او باغ اكسي. مثلا باغ اكزومبل عندي مثلا بي قلنا كنعرفوا بانها كتساوي 3.14، مي هنا كاين بزاف ديال الشيفر، عندي لي شيفر انفيني. دونك هنا ممكن نقول بان بي راها محصوره ما بين مثلا 3 و 4. ممكن نقول بان بي دونك اي كومبري اونتر 3.1 الا خديت غير رقم واحد مع الفاصله و 3.2. ممكن نقول عاود بان بي راه محصوره ما بين 3.14 و 3.15. هادو كاملين دي زونكادرمون دو بي. Donc 3 ou 4, 3,1, 3,2, 3,14 et 3,15 ce sont des approximations de pi، يعني غير تقاريب للعدد بي، ما كيساويوش نيشان يعني داك العدد بي. بالنسبه نخدم لكم بهذا لونكادغمون الاخير. هنا كل اونكادغمون عنده واحد الدقه في التاطير، عنده واحد لا بريسيزيون او واحد لومبليتود ديال لونكادغمون. بالنسبه للاول عندنا لومبليتود هي 4 moins 3 c'est 1، دونك الدقه ولا لا بريسيزيون ولا في التاطير هي 1. بالنسبه للونكادغمون الثاني يعني 3.2 هنا كاين 3.1 دونك هي 0.1 لا بريسيزيون هنا هي 0.1. بالنسبه للونكادغمون الثالث هي 0.01 هي لا بريسيزيون. دونك بالنسبه لهذا التاطير هذا الاخير اللي كتبت هنا ممكن ندير بان بي باش تحاولوا تبينوا داك لا بريسيزيون اللي هاد لا بريسيزيون اللي درت عليها هي 3.14 هنايا، وهنا ممكن ندير 3.14 بلس 0.01. دونك هنا شنو تنقدر نقول بان 3.14 سي اون فالور ابروشي او اون ابروكسيماسيون دو بي باغ ديفو، يعني هو العدد الاصغر من بي، هي الاصغر من بي باغ ديفو يعني بتفريط بالعربيه باغ ديفو دو بي à 0.01 près ou par la précision ou la précision هي 0.01. ممكن عاود نكتبوا على هذا الشكل بي، ممكن 3.15 هي اللي نخليها، وهنا 3.14 هي 3.15 moins 0.01. دونك في هذه الحاله كنقول بان 3.15 une valeur approchée par excès بإفراط يعني شوية كبيرة على بي، هي أكبر شوية على بي par excès de بي à 0.01 près ou par la précision 0.01 près. هنا عندي العلاقات اللي غادي تحتاجوهم باش نحاول نخدم بهم يعني في التمارين بالنسبة لهذا الجزء من الدرس. إلا كان عندي
la valeur absolue de x moins a inférieure à r, cela veut dire que a هذا معقولين مزيان هاد العلاقات ضروري نعقل عليهم باش نخدم التمارين. Donc a est une valeur approchée de x par la précision r. هذه كتكون la précision هي هذه. إلا بينت بأن x هي x عندي y compris entre a وهنايا a plus r بحال هنايا بحال في هذه الحالة هذه. Donc a une valeur approchée de x par défaut هي تكون أصغر من x. a غادي تكون في الحالة صغيرة من x par défaut de x à r près. وإلا كان عندي x est compris entre a moins r et a, donc là في الحالة a غتكون كبيرة عندي من x. Donc c'est une valeur approchée لقيمة مقربة ل x mais كبيرة عليه شوية. Donc par excès de x à r près. كنتمنى يعني هاد العلاقات هما المهمين في هذا الجزء تعقلوا عليهم باش نقدروا نخدموا لي زيكزارسيس ان شاء الله. دونك غنبداو نشوفوا ليكزارسيس ديالنا. Soit x et y deux nombres réels, moins 7 sur 2 une valeur approchée par excès. يعني غنمشي هنا لهاد العلاقة. Par excès de x à 0,1 près et 3 sur 2 une valeur approchée de y à 0,2 près. هنا كتلاحظوا ما قالوا لنا لا par excès ولا par défaut. Donc غنجي هنا هاد العلاقة الأولى. Donc premièrement, la question numéro 1. Premièrement, montrer que x est compris entre moins 3,6 et moins 3,5. Alors, premièrement, on a نشوفوا مع x. Donc هذيك les données هما اللي تما. On a moins 7 sur 2 une valeur approchée de x ou une valeur approchée par excès de x à 0,1 près. Cela veut dire que غادي نشوفوا par excès عندي هاد العلاقة غنحاول نطبق عليها هاد العلاقة. هنايا لا بريسيزيون هي r هي لا فالور ابروشي هي اللي كتكون هنا وهنا و x هنا باغ اكسي باردون باغ اكسي هنا باغ اكسي نخدم بهاد العلاقة هادي. دونك x غادي يكون محصور ما بين لا فالور ابروشي هي هادي ناقص 7 على 2 هي ناقص 3.5 اصلا 7 على 2 غير 3.5 وعندي هنا a moins r. دونك هنا غندير ناقص 3.5 moins r moins 0,1. Alors x est compris entre moins 3,5 et c'était combien moins 3,6 بالحساب صافي. Et montrer que y est compris entre 1,3 et 1,7 et on a 3 sur 2 une valeur approchée de y, une valeur approchée de y à 0,2 près. كتلاحظوا هنا ما قالوا لنا لا par excès ولا par défaut. دونك غادي نجي لهاد العلاقة. دونك غادي نلقى بأن donc alors la valeur absolue de y moins هذيك la valeur approchée هي هذه moins 3 على 2 غتكون هنايا 1.5. دونك غتكون inférieure à هنايا كتكون la précision اللي هي 0,2. هنا عندكم واحد العلاقة في الدرس إلا كانت عندي la valeur absolue de x inférieure à a دونك x غادي تكون محصورة ما بين ناقص a و a. هذه راه كاينة علاقة هي عندكم في الدرس. دونك هي اللي غادي نطبق باش نكمل باش يمكن نلقى التأطير. دونك هاد الغموض ديال y دونك
هاد الشيء هاد العدد اللي تيكون في وسط هنا لا فالور ابسولو y moins 1,5 غادي يكون compris entre moins 0,2 et 0,2. دونك هنا باش نتخلص من هاد ناقص 1.5 غنزيد 1.5 في الاطراف كاملين. دونك y moins 1,5 plus 1,5 ونزيد هنا غادي نضيف 1,5 وحتى هنا 0,2 plus 1,5. دونك هنا غنلقى l'encadrement ديال y. هنا في هذه الحالة عندكم 2 plus 5 c'est 7 donc c'est 1,7 وهنايا عندنا 5 ناقص 3 1.3 بقاش العدد الموجب ولا كبير. دونك y est compris entre 1,3 et 1,7. Deuxièmement, déduire un encadrement de A. هنا قالنا نحاول نلقاو واحد التأطير ديال هذا العدد A اللي هو 2y moins x en précisant son amplitude. وغادي نحددو السعة ديال هذاك التأطير l'amplitude شنو هي ديال l'encadrement ديالنا. Deuxième question. غادي نخدموه بطبيعة الحال بلونكادرومون ديال إكس وديال إيكغيك باش نأطرو هاد العدد أ. On a x est compris entre moins 3,6 et moins 3,5 et y est compris entre 1,3 et 1,7. هنايا ما تنساوش هنا ملي يكون عندنا غادي نأطرو واحد الفرق ضروري. شنو غادي ندير هنا في هاد الحالة؟ بغيت نأطر واحد الفرق عندي 2y moins x. ما تحاولوش ديروا هذا ناقص هذا ولا ناقص هذا ولا نضرب هذا في زوج وندير هذا ناقص هذا. لا، اول حاجه هاد جوج y ناقص x غادي نضربها جوج y زائد ناقص x. اتفقنا؟ وغادي نحاول نأطر اونكادغي موان x. انا عندي x غادي نونكادغي موان x ومن بعد من اونكادغي موان x غادي نزيد معاه التأطير ديال 2y. يعني خصني نبدا نونكادغي جوج الحوايج موان x ونونكادغي 2y ومن بعد ندير الجمع لان غادي تجي كامل جوج غادي نزيدها مع ناقص x هي جوج ناقص x. دايما في الفرق ملي تلقى هنا واحد لو سيني موان عمرك ما تجي دير التأطير ديال جوج y ودير التأطير مع تأطير x ودير ناقص. لا، هاد الناقص بحال كتدخل في العدد x يعني كتأطر ناقص x الاول وغادي نأطر 2y وكندير المجموع ديالهم يعني زائد مع ناقص تبقى لنا ناقص يعني جوج y ناقص x. دونك غادي نأطر انا موان اكس. كيفاش ندير نأطر عاوتاني موان اكس؟ شنو غادي ندير باش نأطرو ناقص اكس؟ خاصني هادشي كامل غادي نضربو في ناقص واحد يعني اكس نضربو في ناقص واحد تعطيني ناقص اكس. كلشي غنضرب في ناقص واحد. خصكم تعقلوا واحد الحاجه انني فاش نضرب في عدد سالب هنا في التأطير لونكادغومون عندي الترتيب. فاش نضرب واحد العدد سالب كنتقلب الترتيب يعني ناقص 3.5 غادي تولي هنا وغنضرب في ناقص واحد وناقص 3.6 غادي تولي هنا وغنضرب حتى هي في ناقص واحد. دونك موان اكس غادي نلقاها محصوره ما بين 3.5 et 3.6 صافي. اي 2y غادي نأطر عاوتاني 2y كيما قلت غنأطر موان اكس ونأطر عاوتاني زوج y. زوج y غادي نلقاوها محصوره ما بين غنضرب هنا في عدد موجب يعني ما كاين حتى مشكل يعني كلشي غادي نضربو هنايا في زوج. عندي هنايا 1.3 حتى هي نضرب في زوج و 1.7 حتى هي نضربها في 2. دونك 2y compris entre 2,6 et 7,14 3 قلنا جوج واحد احتفال 3,4 ومن بعد قلنا كندير الجمع. ها هو نشوف مزيان هنا في هذا التأطير مع هذا. هنا عندي 2y وهنايا أطرت موان x دونك غندير 2y بلس موان x. راه هي 2y
moins x. Donc غندير 2y plus moins x. راه بحال بحال. غادي تكون محصورة ما بين غندير بلا بلوس ما غنديرش موان، غنجمع هادي مع هادي. دونك 3,5 plus 2,6 et هنايا غنلقى 3,6 plus 3,4. Donc 2y moins x غادي نلقاوها محصورة ما بين 5 هنايا عندي 6 هي 11 2 3 5 هي 6 6.1 وهنا عندي 4 6 عندي 0 دونك 7 هنا غادي نلقاو 7 نيشان. دونك هذا هو لونكادغمون. هذا هو عندي هو ا ممكن ندير الوغ و دو ا est compris entre 6,1 et 7. هذا هو l'encadrement نتاعنا. Troisièmement, montrer que 6,55 est une valeur approchée de A à la précision 0,45. يعني يبين بأن بغينا حنا لومبليتود بعدا ما هضرتش لكمش على لومبليتود سمحوا لي نسيت لومبليتود نتاع لونكادغمون. لومبليتود نتاع هاد لونكادغمون لومبليتود دو لونكادغمون كديرو واحد بي موان 1 تكون حسب جوج اعداد هذا ناقص هذا سي 7 موان 6,1 7 9 هو لومبليتود. L'amplitude c'est 0,9. Troisièmement, montrer que 6,55 est une valeur approchée de A à la précision 0,45. قال لك يعني يبين بأن 6.55 une valeur approchée نسميوها هذه ما كاين لا بار اكسي ولا بار ديفو في هذا السؤال دونك نسميو هذه العلاقة. يعني قال لك نبينوا بأن x la valeur absolue de A هنايا عندي A غيكون هو x ناقص ديك la valeur approchée ناقص 6.55 غتكون أصغر من لا بريسيزيون. كيفاش غادي نديرو نطلقو منها من هنايا؟ دونك ممكن انا ناخذ العلاقه ونخدم بها ونحاول نلقى هذا التأطير. لا كيسيون نيميرو 3 قلنا عندي لونكادغمون تاع A لقيتو بانه 6.1 هنا compris entre 6,1 et 7. دونك انايا خصني نبين شنو خصنا نبينو. خصني نبين دابا انا دايما بقاو تحطوا هنا قدامكم فين باغيين نوصلوا شنو الحاجه اللي خصني نبينها. خصني نبين بان اكس اللي هو ا لا فالور ابسولو ديالو ناقص ا اللي هي لا فالور ابروشي 6.55. خصني نبين بانها اصغر من هذيك لا بريسيزيون 0.45. هذا هو اللي مطلوب مني. هذا شنو كيعني؟ كيعني بان كما كنت كاتبه قبيله كيعني بان ا ناقص 6.55 غتكون محصوره ما بين ناقص 0.45 و 0.45. يعني هذه اللي خصني نوصل لها. الا وصلت لهذه النتيجه انا وصلت لهذه. شنو كتلاحظ بان ا نقصنا منها 6.55 غنجي نطبقها هنا لان ديجا عندك لا فالور ابروشي. الا عطاوها لك راه مزيان دونك غادي تجي تنقصها وتحاول نشوف واش غتلقى دوك الاعداد. مي الا ما كانش كاينه طريقه اخرى باش نلقى هذيك لا فالور ابروشي. ممكن هنا راه تهرب لكم شويه السؤال. يعني هما قال لك غير مونطري بان هذيك هي لا فالور ابروشي. ممكن ما يعطيوها لكش ممكن يقول لك دوني اون فالور ابروشي. كاينه طريقه اخرى ان شاء الله نشوفوها في تمرين اخر. هنا دونك غادي نديرو غير ا دونك ا غنقصو ديك لا فالور ابروشي 6.55 وغنقصها بطبيعه الحال من البلايص كاملين. دونك 7 ناقص 6.55 وحتى هنا غادي نلقى 6.1 ناقص 6.55 وغادي غير نحسبو بحساب بسيط. غادي نلقى
هنا غادي تلقاو 7 عندكم ناقص 6.55. دونك 5 4 0 هاي لقيتها 0.45. وهنا عاوتاني عندي هنا 5 يا ربي ناقص 0 تبقى لنا 5 ناقص 1 4 وهنايا 0. لأن العدد هذا هو اللي كبير غتخرج لنا هنايا موان. دونك لا فالور ابسولو دو A moins 6,55 inférieur à 0,45. أنا وصلت لها للشي اللي كنت باغية، أنا وصلت له هنايا. دونك و alors 6,55 est une valeur approchée de A à 0,45 près. كنتمنى يكون هذا التمرين واضح عندكم. إلا عجبكم الفيديو ديالنا ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك واللايك، وكنضربكم موعد ان شاء الله في فيديو قادم. غادي نزيدو نعطيو تمارين ان شاء الله في لوردر دون ار اي لو كالكول دون ار حتى هو ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساوش هاد لي بروبريتي ضروري باش تحلوا التمارين من هذا النوع. السلام عليكم.